اديني كده طبلت قوي يا صاحبي. رفيق ورجالته من ناحيه، والظابط خالد من ناحيه، وغنيم من ناحيه، واحنا واقفين في النص. بقولك يا تربو، ابعد انت عن الموضوع المره دي، ولو عايز تسافر سافر. انت ليه يا فتحي بيت بتلت وتعجل كده زي الحنقين؟ ما انا قلت لك 100 مره يا اخي، انا في ظهرك ومش هسيبك ومعاك للاخر. انت عارف يا فتحي، انا لو سبتك في ظروف زي دي هموت محصور بندالتي. لا يا صاحبي، وانا ما يرضينيش ان انت تبقى محصور. لا يا راجل. يا عم مش محصور دي، اقصد يعني متحصر. عشان خاطر يا فتحي، خلينا موت موت اتشرف، خلينا موت راجل. رغم ان المثل بيقول يا تربو عيش ندلة موت مسطور. تلاقش عليها يا فتحي، هي كده مسطورة قوي. انا عايز اموت راجل يا فتحي. عارف يا تربو، انت مش مجرد صاحب، انت صاحب واخ وسند كبير بعد ربنا. مهما يكون الواحد عافي وجامد، لازم يبقى له صاحب يقف في ظهره، لانه الخطر بيحوم حوالين الواحد، ممكن يطرشق من جنابه. الصاحب اللي بجد مفيش اي حاجه في الدنيا تعوضه. تصدق تؤمن بالله؟ لا اله الا الله. انا كمان كده فتحي، ربنا العالم، لولا وقفتك جنبي انا كنت انتهيت من زمان يا فتحي. ربنا يخليك ليا. طب اشرب الشاي بقى عشان جو الرومانسيات ده تقيل قوي. بس عارف، انا رايي برضو ممكن تروح المشوار ده لوحدك. اهو ده اللي بيقولوا عليه امي بكي وامي يضحك. قول هي روقونا يا فندم. احنا من الفجرية رابطين من هو، لا حس ولا خبر. انت متأكد ان الموز اللي عليها العين هتظهر، ولا قعدتنا هنا على الفاضي؟ متفولش يا بلاط، نصايا كده وانزل اطل عليها. لو ما كانتش مدرية هنا هنشوف لها سكة تاني.
ايوه يا كارما. ايوه حبيبتي وصلت. يلا بقى خلصي عشان ما نتاخرش. يلا سلام. رزقك في رجليك يا بلاط. شكل الموزه جوه والموزه اللي بره دي في العربيه مستنيه الموزه اللي جوه تخرج لها بره. عيب عليك يا معلم، انت معاك بلاطه وش السعد. وانا بحبك من شويه. روح الله يخرب بيت معرفتك. هي دي الموزه اللي عليها العين؟ هي بشحمها ولحمها اللي كنت هاكله اكل لولا الظابط كبس وخلصها من بين سناني. نورهان، أنا سبتك امبارح عشان كنت في حالة ما يسمحش إن أي حد يتكلم معاكي. إنما عايزة أقولك، مين ميسة دي؟ وليه تروحي لها وعشان إيه؟ عشان أفهم، عشان عايزة أفهم. أنا ما بقتش عارفة حاجة، عشان كده لازم أروح لها. عايزة أعرف إزاي عشرة السنين دي كلها عشان واحدة زي دي. نورهان، كفاية قسوة على نفسك. انسي كل اللي حصل كأنه ما حصلش، أو أكنه حلم وعدى. نورهان، اسمعي كلام رفيق. حاولي خليه يبعدها عن طريقك نهائي. أنسى؟ أنسى إيه؟ حنان، أنت بتضحكي على نفسك ولا بتضحكي عليا؟ عايزاني أنسى إن حب عمري طلع خاين؟ عايزاني أنسى إن الراجل الوحيد اللي حبيته في حياتي اتجوز عليا؟ عايزاني أنسى إني عشت الوقت ده كله مضحوك عليا؟ لا، أنا لازم أواجه، لازم أفتش وأعرف الحقيقة، ومش هسمح لأي حاجة في الدنيا إنها تكسرني تاني. نورهان اهدي، أنت كده هيجرالك حاجة. متقلقيش يا حنان، مش هيجرالي حاجة أكتر من اللي جرى. عارفة يا حنان، أنا لو ما روحتش حاسة إني هموت.